قولوا لا اله الا الله. البارح قلط عندي ابو علي، زين، في سولف يطلع من سالفه لسالفه، مركز التركيز الطبيعي. بعدين قال سالفه ركزت معها زياده عن اللزوم. يقول تدري ابو فوزان اني اظن زين ان الله سبحانه وتعالى اذا لمس بالواحد بر الامه يحجب عنه الرزق الين تتوفى والدته بعد عمر طويل، ثم تنفتح له ابواب الخير. قلت له ليش؟ قال عشان ما ينشغل عنها. قلت شلون جبت هذا الاستنتاج؟ قال يا اخي اشوف كميه ناس كثير يلازم امه خصوصا في اخر حياته، ثم ما ان تتوفى امه الا تفتح له ابواب الخير من كل مكان. وقد يكون، وهذا كله علم عند الله سبحانه وتعالى، بس هذا استنتاج منه هو، وقد يكون من بر الله سبحانه وتعالى بهذا العبد البار انه ما يبي يرزقه رزق يشغله عن هالكنز اللي عنده، اللي ان شاء الله انها احد مفاتيح الجنه. ثم ذكر يعني اسماء كبيره كلنا نعرفها. قال تعرف فلان الفلاني ترى ما صار ملياردير الا يوم توفت امه وانتهى من ملازمتها والقيام بواجبها. قولوا امين. الله يرزقنا من خير الدنيا والاخره ويجعلنا بوالدينا ام واب من البر.